وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال أبو بكر بعد وفاة الحبيب صلى الله عليه وسلم لعمر رضي الله عنه: انطلق بنا إلى أم أيمن نزورها كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يزورها. يقول: فلما انتهينا إليها بكت أم أيمن فقالا: ما يبكيك؟ ما عند الله خير لرسول الله صلى الله عليه وسلم. فقالت: ما أبكي أن أكون أعلم أن ما عند الله خير لرسول الله صلى الله عليه وسلم، ولكن أبكي أن الوحي قد انقطع من السماء. قال: يقول سيدنا أنس: فهيجتهما على البكاء فجعلا يبكيان معها. انقطع سيدنا جبريل عليه الصلاة والسلام عن النزول إلينا بعد أن كان ينزل إلينا ومعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. كان هذا سبب بكائها، فأبكت سيدنا أبا بكر وأبكت سيدنا عمر لرقة قلبهما رضي الله عنهما.